حلوه الفرجه يا اخوانا، مبسوطين ان انتوا واخدين عقل بني ادم. عمالين بترقصوه وبتدلعوه وبوظتوه يعني يا محمود يا سيسي. هل ينفع البرنامج؟ انا على فكره احمد يا موسى لسه 10 بالليل، ها انا عايزك تجهز كده عشان الجمعيه العموميه يا حبيبي. اجهز يا احمد يا موسى عشان الجمعيه العموميه يا حبيبي، ده انت هيحصل لك حاجات عموميه. انت هيحصل لك حاجات عموميه، انت امك دعيالك كده يا احمد يا موسى. يا اخوانا اي حد على فكرة يعرف ان احمد موسى في امريكا يروح يقدم بلاغ بسرعة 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 في شرطة اي حتة، يقول لهم ان الراجل ده محرض على القتل، ان هو عنده فيديوهات تحريض قتل. يعني هو طلع يقول اقتل اقتل اضرب بالرصاص، على فكرة ده جريمة. ده جريمة. هو صح مش هيلحقوا يقبضوا عليه على فكرة، بس البعيد يتنك شوية. يعني البعيد يتنك شوية. البعيد يتنك شويه على فكره، وعلى فكره يتنك شويه وانا بقولها اهو. بص اللعبه، بص اللعبه حلوه ازاي، يعني انا بشرحها لان احنا ناس محترمه، احنا دحالب محترمه، احنا دحالب يا شريف بيها زهران محترمه. ما تقوليش اشتغل من تحت لتحت، عيب. عيب يا راجل. عيب يا راجل يا خول. اشتغل من تحت لبحت برضو. انا اشتغل من فوق لفوق ولمصلحه البلد، عادي. عادي. ما هو أصل هو مش لازم نخبي يعني، ما انتوا اصلا طريقتكم في الاداره غلط. هي كانت نفعت. واحد بيقول لي يا ابني انت، انا بقيت قاطع اشتراك في صفحتك يا حبيبي، تعالى واسلعك واسليك واقول لهم ان انا نفسي من زمان اسلي الناس اصلا، ما انا قاعد مبضون. واحد بيقول لي احمد موسى عمك. يا كوس ام البيضان، احمد موسى مين يلا اللي عم يلا. انا اصلا ان انت هبل، انت لا هبل يلا. انت هبل يلا ان انت فكرت فيها اصلا، دي جبتها ازاي دي يلا، يعني بتشتغل ازاي دي؟ مش عايز انام. لا ده انا عامل دماغ احمد موسى دلوقتي. يا دردير يا جميل. صباح على الكل يا باشا. يا بتوع المخابرات يا امامير، يا اللي فاكريني عايز قناه عشان اعمل فلوس، هو انتوا فاكرين البلد كلها زيكم يلا شرموط يلا انت وهو يلا ولا ايه؟ ما هو الشرموط هو اللي فاكر ان هو ان كل الناس شراميط زيه. فانت يا محمود يا سيسي لو ابن اصول كنت تبعت تكلمني تقول لي انا محمود بيه السيسي، احترم نفسك يا وائل يا غنيم، بتشتم وبتقل ادبك، اقول لك انا اسف يا محمود بيه السيسي نتكلم. انما تبعت لي صبي من صبيانك يقول لي انت عايز تطلع في البرنامج يعني، طب نطلعك. ولا مش بلدكم يلا، دي بلدنا كلنا يلا. انا بطلع الثوره يلا. شايف الثوره يلا، انا ساكت. بيقول لي قول الحقيقه كامله يلا، ما انا بقول لك الحقيقه اهو. انا حد بيعرف يقف قصاد مخابرات بلده كده يلا عريان؟ ولوحده يلا. يعني الحمد لله انا شاتم الاخوان وشاتم السلفيين، شاتم العيال كلها، انا شاتمكم كلكم. واقف لوحدي وسط المخابرات وبقول له كس امك يا محمود يا سيسي، كس امك. لو عليا حاجه طلعها يا ابن المتناكه. يقول لي نرد لك اعتبارك، ترد لي اعتباري ايه يا ابن الوسخه؟ هو رد الاعتبار ده بالكلام؟ يعني انت تخلي الناس تمشي في الشارع تقول لي اوكي يلا، ده انا امي يباس ايديها يلا، ده انت هتبوس ايديها يا عرس. يا اللي بتقول لي ترد لك اعتبارك بان انا امشي في الشارع، ده انا يا محمود يا سيسي هخليك تبوس ايد امي يلا يا كلب. يا كلب. لان انا امي ربتني، وانت امك ربتك برضو، انتصار شكلها ربتك، وايمان ربتني يلا. فتلم وتعامل باللي زي انتصار ربطهولك. لما امك يالا تقول لك الواد ده شكله نظيف، يبقى تتعامل معايا بنظافه، ما تبعتليش صبي ويقول لي هنشتريك وهيبقى تعالى امسك بدل احمد موسى. هذا الشعب لا يستحق الديمقراطيه، هذه المخابرات لا تستحق اي بتنجان. انت يالا مش عارف تقيمني يالا، انت بتبعت لي غلط. على فكره انا بحب عمر سليمان بالمناسبه. راجل مخابرات، صقر مخابرات يا كس امك، هعمل ايه يعني؟ ما بس برضه عنده مشاكله، ما هو احنا برضه متنكين.
ما هو لازم نعترف يا اخوانا ان كل حاجه بايظه ولازم نصلحها. مش عيب، مش عيب، مش عيب ولا حرام ولا غلط على فكره. مبارك زي الفل. ايوه الدماغ اسمه سي سايد على فكره. ده الدماغ ده، بص التراك شخره من قلب صادق. على فكره ولاد البلد هيحسوني، ولاد الشرموطه اللي هم بيتضايقوا على النت دول بتوع الميدل كلاس هيبضنوا. خليهم يبضنوا، بس هو مش فاهمين السلوك وصلت. يالا احمد دومه حبيبي، اتلم يا دومه بقى، اتلم واحترم نفسك، والعيال الالتراس تتلم برضو. ما الموضوع مش على فكره all cops are bastards، دي اشتغاله يالا، بص امك يالا، مش كل ضباط الشرطه وحشين يالا. هو اصلا انت عارف ضابط الشرطه ده حياته عامله ازاي؟ ده حياته بنت احبه اصلا، حاجه بنت متناكه. فاهدى وخلينا نفهم بعض. اهدى يا ظابط يا متناك، وتعالى اعمل دماغ معايا. تخيل لو جبت بتوع المخابرات كده وعملنا قعده تحشيش ظريفه. ما السادات كان بيحشش يا متناك. السادات الله يرحمه ده كان راجل برنس، فوق راسي من فوق والمصحف الشريف. أسامة ماهر بيقول لي احكي بقى موضوع العصاية يا نجم. العصاية دي يا أسامة يا ماهر حطوها في تيزك انت يا ابن المتناكة. أسامة ماهر يا جماعة شوفوه بقى بحاجة ابن المتناكة ده. أسامة يا ماهر عايز شخرة سموث. زكريا هطلعها ازاي دي؟ أحمد الزغبي طلاق 3 انت دولي. عمرو مصطفى أحلى وقت في العالم برنس. أنا اتكيفت على تكيفتك. أحمد فضل يا برنس. احمد مصطفى بس اللي بكلمك، لا ما كلمنيش. احمد فتحي على وضعك. ايوه هو كده الناس بدات. لو ما بطلت الشتيمه هحلق زلبات، هشتم يا كس امك. شغل فنادق يلا. مروه محمد بهجت، انت بتصلي يا وائل ولا تركت الصلاه لما سبت مصر؟ كس امك يا مروه. مش ده انا بكلم ربنا مع نفسي. علاقتي مع ربنا هي علاقة، استنى بس عشان الحتة دي مهمة عشان الإسلاميين البضان. أنا مؤمن بالله سبحانه وتعالى، وعلاقتي مع ربنا هي علاقة بيني وبينه. على فكرة أنا بعمل حاجات غلط أنا مش راضي عنها. أنا بعمل حاجات غلط حاليا أنا مش راضي عنها وضد مبادئي وقيمي وأخلاقي، بس أنا مضطر أعمل كده شوية. ليه؟ علشان أوريكم الوضع اللي احنا بقينا فيه. وعلى فكرة أنا حتى وأنا بحاول أمثل ان انا مش اخلاق مش عارف اعملها. واحد بيقول لي بحبك يا زياد في المايك. يا عم احا بقى، ما كسوم السهتانه بتاعتكم دي. ما تبطل يا خول انت هو، كل واحد يقوم يقف بقى على رجله. What will you gonna do after Sisi leaving؟ محمد حسن مش عارف، سؤال حلو بس ما يفرقش. هخرج مع محمود السيسي ونشرب قهوه على فكره، ان انا بحبه عشان هو زي اخويا، وعايز اخرج مع علاء مبارك واعتذر له واقول له انا اسف ان انا قلت ادبي على ابوك. وعلى فكره عايزه يعتذر لي ويقول لي انا اسف ان ابويا قل ادبه على البلد، عادي يعني. حامد عبد الصمد وصل حبيب قلبي. الناس المتصالحه مع نفسها. حامد عبد الصمد من الناس الجميله يا اخوانا. انا طاقه حب دلوقتي. خد يا حامد يا عبد الصمد حب يا حامد. انت راجل برنس، وكنت الاول مش برنس، كنت الاول باضن على الناس كده وعمال تشتمهم عشان افكارهم، بس انت دلوقتي حلو. وانت عاجبني. اسمع بقى، دي اسمها فيلينجز يا معلم. ديفيد كيلر فيلينجز. اسمع دي. مصر احلى اصلا. مصر احلى لان انا عامل دماغ. اسمع بقى، اسمع. دي انا على فكره برقص بيها في الجنينه والناس بتقعد تتفرج عليا على فكره. وهرقص لك، عارف، هعيش لك اجواء الجنينه. بس استنى بس ايه، اشحن عشان 5%. لازم برضه الواحد ياخد باله من البنزين. يا ما انتوا سبتوا لنا بقى خلاص، مش الثوره، مش انتوا قفلتوا لنا الميدان يا كس امك. يعني انت مش قفلت لنا الميدان يا كس امك. اتفرج بقى. وفي 2400 واحد اهو يقعدوا يتفرجوا على بعض اصلا، مش فارق معايا. قال يقول لي عايز تعمل فلوس يوتيوب. فلوس يوتيوب ايه يا متناك يا شرموط؟ انت فاكرني زيك؟
ده انا احط فلوسي للبلد يا ابن المتناكه. يا مخابرات يا شرموط انت وهو اتكلم عدل. ويا اسلامجي يا معرس، انا مش مكسور عيني يا ابن المتناكه، المكسور عينه ده قيادات كس امك يا معرس. انا على فكره لازم اروح اشرب سيجاره وارجع تاني ومستمرين مش هنبطل لحد امتى؟ لحد العرس احمد موسى. هناخد بس اجازه انام شويه كده عشان اصحى له على رواقه، بس ابن المتنكه ده هيتسخن. ده انا هنيكو. ايه رايك في فيلم الناظر صلاح الدين، فيلم برنس؟ انا عايش بعض فقراته اصلا. الساعه ادب مش هز كتاب. واحدة بتقول لي أميرة سليمان love your humanity, love your high level of your spirituality and inner peace, nice smile, nice mood, thank you أميرة. I appreciate إن أنت شايفة. وبالمناسبة ومش لازم نبقى، ما هو أنا مش لازم أبقى بضان، يعني أنا مش لازم أبقى ناشط بضان. واحد بعت لي بيقول لي ارفع راسك فوق أنت مصري، فكرهم بجوز هدى خالتك اللي مات شهيد عشان يعرفوا احنا مين وتاريخنا مين. دي قريبتي كدالي الكلاب، حسبي الله في كل واحد ظلمك، ارفع راسك فوق انت مصري. دي قريبتي بعتالي رساله. وائل يا حبيبي، ملك بنت اشرف عايزه نمرتك تكلمك، اديها لها. طب انا يا ولاد الوسخه هكلم ملك بنت اشرف اللي ماتت على الهوا، اللي ابوها مات على الهوا. يا ولاد الوسخه ما كلمتهاش بقالي كتير، بس الاول هستأذنها انها ترضى تطلع لايف. السلام عليكم.